إذا عباس مرة يمر الأشعار، إذا عباس مرة يمر الأشعار، يصفنها وعلي بصفنات حيرة، لذلك ما أصدق بيها الأوزان إذا تقارن الهندس بالظهيرة. عباس بخطورة حامي الجار، حتى الابتسامة البي خطيرة. الله، عيد عيد عيد. عباس بخطورة حامي الجار، حتى الابتسامة البي خطيرة، أو صح بدون سيف يصول عباس، الأسد مرات يتكفى بزئيرة. صح بدون سيف يصول عباس، الأسد مرات يتكفى بزئيرة، زاح بروج سيفه اعناد الجروف، وصال بصولته الجدا شهيرة، أو تكره طول قام عيون عباس، لهذا زلامهم صارت قصيرة. نعم صاروا قصار وعند برهان، بكل نقلة جدم يسحق عشيرة. الله الله، عيدها من البداية، من البداية. الله، من البداية. إذا عباس مرة يمر الأشعار، يصفنها وعلي بصفنات حيرة، لذلك ما أصدق بيها الأوزان إذا تقارن الهندس بالظهيرة. عباس بخطورة حامي الجار، حتى الابتسامة البي خطيرة، أو صح بدون سيف يصول عباس، الأسد مرات يتكفى بزئيرة، زاح بروج سيف عناد الجروف، أو صال بصولته الجدا شهيرة، أو تكره طول قام عيون عباس، لهذا زلامهم صارت قصيرة. نعم صاروا قصار وعند برهان، بكل نقلة جدم يسحق عشيرة، شال أرواحهم علقها على السيف، إذن بالسيف كل واحد مصيرة، وشال الماي ورقة وخزرة أقلام، وعلى جروف النهر أسس مدارس، كتب زينب عليها وشرف الماي، تشريف الحسين بحب عابس. الله. أو تأخر عن نهر معذور عباس، اسم زينب يعوفه بدون حارس، وص جفوفه تاخذ دور العيون، الجف. الله الله. وص جفوفه تاخذ دور العيون، الجف الماي جفشا لا يلامس، او حتى يود بيهن ماي الحسين قام الدور قطعتهن يمارس. الله الله. او حتى يود بيهن ماي الحسين قام الدور قطعتهن يمارس، رجف قلب الجيوش وفرق صفوف، وسيف اشقذك بصيد الفوارس، ولأن شافوا علي وبجفوفه فقار كلهم أيدوا نزع الملابس. الله. لأن شافوا علي وبجفوفه فقار كلهم أيدوا نزع الملابس، وشبيه العود يابس، رقبة الجيش بجف سيفه وسهل تكسير يابس، لصبع سيفه سوى محابس الروس، وصار أكثر شخص يملك محابس. الله الله الله. لصبع سيفه سوى محابس الروس، وصار أكثر شخص يملك محابس، إذا بزينب تنخى أو يسمع الجيش إجاهم يعني من الموت هاجس. عباس انعرف مو بس للإسلام، بعدالة اسمه محتمي الكنائس، ما حد فاق فضله غير الحسين، وتحت الصفر راس بكل منافس. الله. وتحت الله. الصفر راس بكل منافس. الله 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 يا ياسين، الله. بداية قصيدة جميلة وكبيرة، وخلنا ناخذ الاتصال ونقول ألو.